هذا شعرة النبي صلى صلى الله عليه وسلم. وقد كانت صغيرة فزادني ماؤها، لأن شعر النبي صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. دليل على أن الشعر لا يطول لكنه حي، فبذلك ينبت ويكبر. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دار. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دار. سلام عليكم بعد تلفيق الرقاب، ورضينا وسمعنا وتركنا الخدام. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دار. होठों पे क्या दुआ है सरकार जानते हैं।